بسم الله الرحمن الرحيم. أبنائي بناتي طلبة الصف الأول الثانوي، أهلا ومرحبا بكم. النهاردة في التريجنومتري بندرس Trigonometric functions. عندي هنا بنقول الساين عبارة عن الأوبزيت over hypotenuse. يبقى عندي الأوبزيت سايد over hypotenuse، ده بيديني الساين. طب الكوساين بتيجي من الادجيسنت over hypotenuse، بتديني الكوساين. طب والتان بتيجي من الأوبزيت سايد over adjacent. يبقى أنا عندي الساين عبارة عن opposite side over hypotenuse، والكوساين adjacent side over hypotenuse، والتان opposite side over adjacent side. عندي هنا بنقول all sugar to coffee. all sugar to coffee نقصد بيها all signs of the trigonometric functions. يبقى أنا عندي all نقصد بيها all signs of the trigonometric functions. هنا في الفيرست quadrant all signs of the trigonometric functions are positive. يبقى عندي في الفيرست كوادرانت كل الدوال المثلثية موجب. في السكند كوادرانت عندي الساين بوزيتيف والباقي نيجاتيف. عندي في الثيرد كوادرانت عندي التان بوزيتيف والباقي نيجاتيف. عندي هنا في الفورث كوادرانت بنقول الكوساين بوزيتيف والباقي نيجاتيف. يبقى لو عندي تاني في الرسمة بنقول all sugar to coffee. هنا all يبقى عندنا هنا all signs of the trigonometric functions are positive. يبقى كل اللي موجودين في الفيرست كوادرانت positive. في السكند كوادرانت الساين بوزيتيف والباقي نيجاتيف. عندي في الثيرد كوادرانت بنقول التان بوزيتيف والباقي نيجاتيف. عندي في الفورث كوادرانت الكوساين بوزيتيف والباقي نيجاتيف. عندي هنا بنقول reciprocals of the basic trigonometric functions، اللي هو مقلوبات الدوال المثلثية. عندي secant of the angle ثيتا. عندي secant عبارة عن 1 over cosine. 1 over cosine أو بنقول inverse بتاع الكوساين. يبقى secant عبارة عن الانفيرس بتاع الكوساين أو بنقول equal 1 over cosine. عندي الكوسيكانت of the angle theta equal 1 over sine or the inverse of the sine. عندي الكوتنجنت بنقول برضو of the angle 1 over tangent أو 1 over tan. يبقى أنا عندي هنا بنقول تاني، يبقى السيكانت عبارة عن الانفيرس بتاع الكوساين، الكوسيكانت عبارة عن الانفيرس بتاع الساين، الكوتنجنت عبارة عن الانفيرس بتاع التان. عندي لو قلنا example هنا determines the sign of each of the following ratios. بنحدد الإشارات بتاعة الدوال المثلثية. في هنا في ال A بنقول sin 130 degree. الساين 130 degree. عاوزين هنا الإشارة بتاعتها هل هي positive or negative. عندي هنا الساين 130 in the second quadrant، يبقى هي تقع في الربع الثاني. عندي هنا بنقول في الرسمة بتاعتنا في الربع الثاني أو in the second quadrant الساين بوزيتيف والباقي نيجاتيف. عندي هنا في المثال أو في الإكزامبل بتاعنا بنقول الساين. يبقى أنا عندي الساين في الفيرست كوادرانت بوزيتيف
الساين في السكند كوادرانت is positive. يبقى أنا عندي هنا بنتكلم على الساين في السكند كوادرانت is positive، ومن هنا بنقول ساين 130 degree is positive. عندي في البي بقول لي tan 350 tan 315 315 lies in the fourth quadrant، تقع في الربع الرابع. يبقى أنا عندي هنا التان هنا نيجاتيف، لأن في الفورث كوادرانت الكوساين هي اللي بوزيتيف، لكن أنا بتكلم على التان 315 يبقى هنا lies in the fourth quadrant. التان في الفورث كوادرانت is negative. بالنسبة للسي بقول لي كوساين 650. عندي 650 is equivalent to the angle of measure. عندي هنا 650 is equivalent to the angle of measure. بنقول بتساوي ايه؟ عندي 650 minus 360 equal 290. عندي 290 lies in the fourth quadrant. عندي الفورث كوادرانت الكوساين بوزيتيف، يبقى أنا عندي هنا كوساين 650 is equivalent to 290 degree lies in the fourth quadrant. ومن هنا بنقول therefore cosine 650 is positive. عندي في الدي بنقول secant minus 30 degree is equivalent to the angle of measure R. عندي هنا بنقول secant minus 30 degree is equivalent to the angle of measure. عندي minus 30 plus 360 يبقى احنا هنعمل addition 360 degree هنا equal 330. 330 lies in the fourth quadrant. عندي السيكانت الانفيرس. عندي هنا بنقول السيكانت الانفيرس بتاع الكوساين. الكوساين عندي في الفورث كوادرانت is positive، ومن هنا بنقول therefore السيكانت 330 degree is positive. لغاية هنا نكون وصلنا بفضل الله لنهاية درس النهاردة. نشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.